شلون ارزاقكم؟ الحمد لله سيدي زين. تكون هنا لو يجيكم جاهز؟ لا سيدي جينا جاهز. زين. اللحم سيد درجة أولى سيدي. احكوا الحقيقة مو احنا ما شحدنا لا سيدي زين. سيد المفتش احكوا لي الحقيقة، اللحم تاكلونه؟ انتم الغاية انتم، احنا سواء اذا اكلتوا زين او مو زين هي لكم. جايزكم شلونها؟ كلش قد؟ سيدي كل 14 يوم ننزل 7 ايام. يعني المحافظات يعوضوكم الجنوبية؟ نعم سيدي المحافظات نعم يومين. زين. كيفية الوصول لأقرب مدينة، شلون تروحون؟ بالاجازة سيدي؟ ايه سيدي بالاجازة هم عندهم ممكن انا متداخل وياهم، عندهم ستاك يجيب الوجبة يذبهم هنا وياخذ الوجبة المجازي، واحنا هم ضامنين السايق مدقق. طيب على مود الفقر سيدي. مو هيك؟ نعم سيدي. من المحافظات البعيدة سيدي اكثر مو هيك بالطريقة لو انا صحيح.